التي تعهد بها قبل وصوله إلى السلطة. وأنا في مناسبات عديدة أيضا قلت لكم أحمد الشرع ما أتى إلى السلطة وسلموا السلطة بدل بشار الأسد إلا وكانت في لائحة طويلة جدا وقع ووافق عليها. على زيارة الشيباني إلى روسيا تحدثنا عن هذه المواضيع بشكل كبير. طبعا احنا كلياتنا نعرف وتحدثت عن هذا الموضوع بعديد من المرات بأنه أساسا الساحل الروسي السوري هي من حصة روسيا، وأنه الربيع قادم وستزقزق العصافير في سوريا وراح يبنوا بيوت وفيها بلكونات وزريعات وكل بيت راح يكون فيه بحرة وراح تصير سوريا جنة. بيع الوهم. كل الحب والاحترام لكل الأخوة اللي دخلوا معنا باللايف. راح أحكي معاكم الآن باللغة العربية نوعا ما. تحدثنا عن زيارة الشيباني إلى روسيا وكشفت فيها خفايا قبل ذهابه بيوم، والنقاط تقريبا حددتها طبعا على وسائل الإعلام. صار يومين ثلاثة عم نشوف نفس الكلام تماما اللي تحدثنا عنه، هو المطالب الروسية. طيب شو هو سبب زيارة الشيباني؟ تحدثت بهذا الموضوع أيضا بشكل مفصل، وقلت لكم أنه العملية هي عبارة عن ذهابهم بتوجيه من المخابرات التركية الميت إلى روسيا بعد ما شافوا بأنه رأي الغرب والولايات المتحدة الأمريكية على رأسهم بيتغير من الأحمد الشرع نوعا ما، وتبدلت السياسات، لم يتم رفع العقوبات وإعادة اسم الهيئة أيضا إلى قوائم الإرهاب. وأصبح الموضوع يعني صعب جدا على أحمد الشرع، لأنه أدركت الولايات المتحدة الأمريكية وعلى رأس القوى العالمية الأخرى اللي مثل بريطانيا وفرنسا وغيرها بأنه أحمد الشرع لن ينجح ولا يسيطر على الحالة الفصائلية اللي موجودة في سوريا. فهو لا يسيطر إلا على فئة صغيرة جدا، الباقي هو عبارة عن حالة فصائلية، حتى ولو سموها الجيش السوري أو الجيش العربي السوري أو الجيش العرمرم العربي السوري أو سموه بني أمية بني سمية. المهم من التسميات هاي كل هذا الأمر لا يعنينا نهائيا، لكن الحالة الفصائلية هي حالة قائمة في الجيش السوري وعبارة عن فصائل تتبع لنفس القادة اللي كانت موجودة وأجهزة مخابرات إقليمية ودولية كانت تعمل على الأراضي السورية سابقا. فلذلك لم يتبدل شيء، هو فقط تغيير الملابس وتوحيد شكلها نهائيا، وادعوا أنه بهذا جيش سوري. حقيقة لا يوجد جيش سوري إلا جيش النظام المحلول، هذا أمر آخر منتهي بهذا الموضوع. لا يسيطر أحمد الشرع على الجيش نهائيا، لا يأخذ أوامره من وزارة الدفاع أو وزير الدفاع نهائيا. فبنشوف نحن حالات التجاوزات اللي حصلت، وهي أساسا ما هي من صالح أحمد الشرع، اللي كانت في الساحل ولا اللي كانت في شرق الفرات قبلها واللي أتت مؤخرا أيضا في السويداء والأمور اللي حصلت. واليوم بنشوف أيضا تأكيدا لهذا الكلام مناوشات كبيرة وقوية جدا ما بين الهيئة وما يسمى بقوات العشائر العربية العرمرمية أصحاب القلابيات البرتقالية، التسمية تبعتهم هذول اللي قوات البدو أو قوات العشائر حسب التسميات تبعهم، الذين حرموا على نفسهم شرب القهوة ودق النجر إلى أن تتحرر. يمكن فلسطين معها أيضا، لأنه سوريا الكبرى هم سوريا كلها بدك تتحرر، بدك تحرر فلسطين بالأردن ولبنان وسوريا، وبدك تاخذ جزء من تركيا أيضا حسب اعتقادهم. فما تحقق هذا الشيء، لا يستطيع السيطرة على تلك الفصائل الغير منضبطة واللي هي ولاءاتها خارجية. طبعا في علم العسكر من يدفع دائما له الولاء الأول وهو اللي بيعطي الأوامر. فإلى الآن الأتراك يدفعون رواتب كل الفصائل اللي كانت محسوبة على الجيش الوطني أو ما يسمى بالجيش الوطني سابقا، فلذلك أوامرهم تكون من الدافع، وهذا أمر طبيعي. أما البقية اللي موجودين اللي هم التابعين للجولاني
لا يستطيعون السيطرة على جغرافيا سوريا كلية وضبط الأمور كما يشتهي أبو أحمد الشرع، بدنا نقول هنا، ولا مو أبو محمد الجولاني. فدفع الميت التركي أحمد الشرع باتجاه روسيا عندما علم بأن موقف الولايات المتحدة الأمريكية تغير بعد أن أيقنت الولايات المتحدة الأمريكية لا يستطيع أحمد الشرع بأنه ينفذ كل التعهدات التي تعهد بها قبل وصوله إلى السلطة. وأنا في مناسبات عديدة أيضا قلت لكم أحمد الشرع ما أتى إلى السلطة وسلموا السلطة بدل بشار الأسد إلا وكانت في لائحة طويلة جدا وقع ووافق عليها، وهذا أمر أعتقد أنه ما بيختلف معي اثنان فيه عاقلين على وجه الكرة الأرضية. طبعا الأهم في هذا الموضوع أيضا أنه المصالح الروسية، أنا كثير قبل شهور عديدة قلت لكم الروس ما انسحبوا، الروس فقط صامتين الآن وينتظرون الفرصة المناسبة، عندما يأتي دورهم سيظهرون على الساحة السورية. طبعا ذكرت في مناسبات عديدة وعلى مدار السنوات اللي فاتت أن الأراضي السورية مقسمة ما بين الروس والأمريكان في قمة شنغهاي ما بين أوباما بوقتها وبوتين في 2016، وخطوط الاشتباك مرسومة ما بين الدولتين على الأراضي السورية، ويوجد خط ساخن ما بين الدولتين لعدم الاشتباك وحصول أي خطأ بالنسبة للطيران الروسي أو الأمريكي أو التحالف الدولي الموجود على الخارطة السورية. البقعة الوحيدة المتفق فيها الأمريكان والروس في العالم كلياته هي سوريا، هم غير متفقين في أي مكان آخر في العالم، لكن في سوريا بالذات هم متفقين على كل شيء. يعني هم متفقين على أنه أحمد الشرع يستلم، ومتفقين على إسقاط أحمد الشرع، ومتفقين على تعويم أحمد الشرع أو عدم تعويم أحمد الشرع، لكن هنا مقرون بقدرة أحمد الشرع نفسه على النجاح. إن لم يستطع أن ينجح راح يكون هناك بدائل أخرى وهي خطة ب في سوريا. تحدثنا دائما من هذا المفهوم أنه الخطة تعويم أحمد الشرع وتحقيق كل المصالح الدولية على الأراضي السورية وعلى رأسهم إسرائيل طبعا. لكن إسرائيل لا تريد إنجاح أحمد الشرع، تريد مصالحها بطريقة اللي هي تشوفها مناسبة بالنسبة لها. فلذلك شفنا المؤامرة اللي قامت فيها إسرائيل على أحمد الشرع وشخصه شخصيا وأدخلته في لعبة السويداء، ونجحت إسرائيل عندما أوهمت أحمد الشرع أنه الطريق إلى السويداء سالك وأنا موقع معك اتفاقية لا محالة، وأنا بالأساس السويداء ما بتهمني، وظن أنه الإسرائيليين أعطوه انطباع أنه لن يتدخلوا في السويداء، فتدخل في السويداء فانقلبت الموازين عليه، وأظهر للرأي العام العالمي بأنه هذا الشخص غير كفؤ وأنه يتبع الإرهاب إلى الآن وهو منظمة إرهابية، واللي ما قام فيه هو مسألة تطهير أرضي، وهذا كله لعبة مخابراتية كانت ووقع فيها بكل سهولة أحمد الشرع لمعرفة المخابرات الإسرائيلية الموساد بأنه بالأساس أحمد الشرع لا يسيطر على هاي الكتائب، بده يصير انتهاكات كبيرة جدا. فلذلك أكل الطعم. الآن بدنا نرجع على زيارة الشيباني إلى روسيا، وتحدثنا عن هاي المواضيع بشكل كبير. طبعا احنا كلياتنا نعرف وتحدثت عن هذا الموضوع بعديد من المرات بأنه أساسا الساحة الروسي السوري هي من حصة روسيا بوجود النظام السابق وكل الاتفاقيات اللي وقعها. طبعا النظام وقع اتفاقيات مع روسيا ما في نظام بالعالم بيوقع فيها، وخصوصا البنود المتعلقة بعدم مهما فعل الروس على الأراضي السورية لا يمكن للقضاء السوري أو الأجهزة الأمنية الروسية باعتقال أو محاسبة أي روسي أو تقديمهم للمحاكم الدولية أو الداخلية في سوريا. يعني الروس يستطيع أن يعمل ما يشاء في سوريا، وليس
سلطات السورية حتى لو قام بجرائم تطهير عرقي. لا يستطيع أحد من سوريا رفع دعوى قضائية في محاكم دولية أو محاسبتهم في المحاكم الداخلية السورية. هذا واحد. طبعا قصة الميناء تعرفوا، وقصة الرصاصة الواحدة اللي كان يطلقوها الروس على الأراضي السورية على المعارضة آنذاك كانت تكتب الفاتورة على النظام السوري ويوقع عليها النظام السوري. فكل الديون اللي موجودة على النظام هي أساسا ثمن للسلاح اللي أطلقوه في سوريا على جماعة المعارضة. طبعا مطالب روسيا من أحمد الشيباني كانت واضحة. هلا بدنا نحكي عن شو هو مطالب الشيباني، ماذا يريد الشيباني، ماذا كانت يريد أحمد الشرع من روسيا، لماذا ذهب إلى روسيا؟ بكل بساطة بعثوا الأتراك لأن الأتراك علموا والمخابرات التركية علمت بأنه قريبا ممكن ينقلب الأمريكان والبريطانيين بشكل كبير على أحمد الشرع ويفتحوا ملفات الأقليات، خصوصا اللي حصل في الساحل واللي حصل في السويداء وغيرها أيضا، وملفات القديمة المتعلقة بعفرين والمناطق السريكانية وغيرها كليتها مكدسة، وفي أي وقت قادرين أن يفتحوا أمور كثيرة عليه ويتهموا بالتطهير العرقي وتوضع سوريا تحت البند السابع. هذا الخوف التركي. عندما توضع سوريا في البند السابع يعني خروج تركيا بشكل كامل من سوريا وتصبح تحت أمر تحالف جديد دولي سيقام لإنهاء التنظيمات الإرهابية والراديكالية اللي موجودة على الأراضي السورية. طبعا هنا الموافق عليه الروس والموافق عليه الصينيين والموافق عليه أساسا الأمريكان أيضا، لأنه ثبت لهم أنه أحمد الشرع ليست الشخصية القوية القادرة أنه تفرض نفسها على سوريا. رح أعطيكم بعض الملامح. أنتم شفتوا خطابات ترامب، مو خطاباته، تصريحاته خلينا نقول، بعد لقائه مع أحمد الشرع كان دائما يصف أحمد الشرع بالرجل القوي. شو معنات الرجل القوي؟ يقصدون فيها، عندهم انطباع أنه أحمد الشرع قادر أن يسيطر على سوريا وعلى كل الفصائل اللي موجودة، فلذلك نعتوه بالرجل القوي، إنه وسيم وذو ملامح قوية وأنه قوي، إنه قوي جدا، هيك كان يحكي بالإنجليزي، وأنه شخص رائع. فهنا الكلام هذا كان من المخابرات الأمريكية بأنه أحمد الشرع مدرب من طرفنا ولازم ينجح في سوريا، وهو عنده القدرة والقوة. لكن في الحالة العملية ثبت للمخابرات الأمريكية عكس هذا الكلام أو ضعف في هذا الكلام، أنه غير قادر أنه يسيطر، لأنه القوى الراديكالية والأيديولوجية الموجودة هي قوية جدا في الفصائل اللي موجودة، فلا يمكن فصل الأيديولوجية الجهادية التكفيرية اللي موجودة عند هؤلاء وتحويلها إلى دولة مدنية كما ترغب الدول الغربية ومصالحها. لا يمكن، لن ينجح لا أحمد الشرع ولا أي شخص آخر. هاي العملية لا تتم إلا بعملية عسكرية قيصرية، مستحيل من دون تدخل عسكري وإنهاء تلك الفصائل الراديكالية إنهائها بالحالة السلمية. هذا أي محلل استراتيجي يطلع في العالم يقول لكم إنه هذه المسألة سوف تنحل وأحمد الشرع قادر إنه سلميا وكلياتهم إنه يسلموا هؤلاء سلاحهم ويتحولون ومن القلابية الأفغانية إلى البدلة الفرنسية، بيكون واهم، لأنه المسألة مسألة عقائدية، مسألة إيديولوجية. من المستحيل جدا أنك تغير إيديولوجية بشر، وهذا أمر صعب للغاية. فلذلك الأتراك أحسوا بالخطر المحتق بأحمد الشرع، لأنه بيحقق مصالحهم هم أيضا. يعني عندما جاءوا بأحمد الشرع أو محمد الجولاني واتفقوا مع عليه، كانوا الأتراك أيضا
جزء من تلك الاتفاقية ومصالحها. هلا هنا تضاربت مع المصالح الإسرائيلية، وبعدين صار تاتش ما بينهم وما بين الإسرائيليين. هذا أمر مختلف، لأنه إسرائيل هي اللي قلبت بالأساس. يعني حتى إسرائيل نفسها كانت موافقة على أحمد الشرع، بدليل طلع نيتنياهو أكثر من مرة، ووزير دفاعه كاتس ورئيس المجلس الأمن القومي الإسرائيلي أيضا قالوا نحن اللي جلبناك على السلطة، نحن اللي جلبناك وسلمناك السلطة. وأساسا الإسرائيليين أحمد الشرع ما خلف معهم بشيء. على فكرة أحمد الشرع ما خلف مع الإسرائيليين بأي شيء بمصالح إسرائيل. بدك اتفاقية سلام، ما عندنا مشكلة، بدنا نوقع. بدك آه، اتفاق الإبراهيمي، ما عندنا مشكلة نوقع. بدك الجنوب أيضا ما عندنا مشكلة بنوقع. لكن أطماع إسرائيل أكبر حتى من الجنوب السوري، لأنه أطماع إسرائيل هنا تمتد إلى الأقليم بشكل كامل، يعني العراق، سوريا، تركيا كلياتهم، والمعابر الاقتصادية وأغلاق تلك المعابر الاقتصادية. اليوم شفنا تقدم إسرائيلي كبير جدا في ريف درعا الغربي. شو بيعني هذا؟ شو بيعني هذا؟ بدأ الإسرائيليين بالدخول البري في ريف درعا الغربي. هذا يعني إغلاق الحدود الأردنية وفتح المعمار مع السويداء رويدا رويدا. طبعا هم بيشتغلوا بشكل بطيء جدا في سوريا، لأنه هناك قضايا إقليمية لازم تنحل، اللي هو سلاح حزب الله لازم ينحل. هذا غزة قضيته لازم تنحل، انتهى الوقت لهذا الموضوع. اليمن يجب حل مسألة الأذرع الشيعية كلها الموجودة في اليمن، في غزة، في لبنان. ذهاب أحمد الشيباني إلى روسيا كان بدافع من المخابرات التركية ليضمن أن روسيا تستخدم حق النقد الفيتو في حال قدم مشروع إلى مجلس الأمن بوضع سوريا تحت البند السابع. اذهبوا إلى روسيا، قالوا لهم الأتراك، وهناك أقنعوا الروس، وشوفوا شو بيطلبوا منكم طلبات، وحاولوا تقبلوا بأي شيء من كل طلباتهم لحتى تضمنوا أن الروس يصيروا يدافعوا عنكم مثل ما كانوا يدافعوا عن بشار الأسد. هلا هنا اللعبة المخابراتية من الميت التركي أوقعت أيضا أحمد الشرع في متاهة جديدة. ذهب الشيباني إلى روسيا، وكانت الطلبات اللي بيطلبوها عالية جدا سقفها، لدرجة أنه ما بيقدر ينفذها. المقاتلين الأجانب اللي هو من دول الاتحاد السوفيتي السابق يجب إنهائهم، وهذا مو من مصلحة الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل. نعم، ليست من مصلحة الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل هاي. 2. تثبيت العقود الموقعة مع النظام السابق كلياتها. 3. دفع كل الديون اللي موجودة على سوريا، وهذا ثمن السلاح اللي انقتل فيه الشعب السوري يدفعه. الشرع لازم يدفع هذا كله. 4. سحب قواته من الساحل السوري بشكل كامل، سحب قواته من الساحل السوري بشكل كامل، وانقشاء أقليم بقيادة روسية إلى المنطقة كلها تكون بقيادة روسية أو بإشراف روسي. طالبوا الروس أيضا بتقسيم سوريا إلى لا مركزية. طبيعي، ما بتقرب من الكرد، ما بتقرب من شرق الفرات نهائيا، ما بتقرب من جنوب سوريا. وهذا كان أساسا في اتصال ما بين نتنياهو وبوتين على هذا الموضوع، ومتفقين الكل على هذا. فكان الشروط اللي حطتها موسكو على أحمد الشرع قاسية جدا، ما بيقدر يحققها وينفذها. وبنفس الوقت أشعل غضب الأمريكان والأوروبيين بشكل كتير، لحتى مباشرة نزل رئيس المخابرات البريطانية ورئيس مجلس الأمن القومي البريطاني إلى دمشق مباشرة. وهذا كانت بيضة القبان اللي شفنا اليوم أيضا المبعوث الأمريكي
وجدت الشركات القطرية ووقعت اتفاقيات اقتصادية وهمية، يعني مذكرات تفاهم، وليس عقود اقتصادية، لأنه أحمد الشرع لا يملك الشرعية أنه يوقع عقود سيادية مع أي دولة موجودة في العالم. هي عبارة عن مذكرات تفاهم اقتصادية، ممكن أن تكون حبر على ورق في أي وقت يرغب فيه الطرفين. هذا أمر طبيعي، وأوهم الشعب السوري في أعمار في كذا لحتى يعطوا أمل، لأنه بكرة بدها تطلع الاتفاقات مع الروس، مع الإسرائيليين، مع غيره، فيوهم الشعب السوري كلياته الآن أنه بالحب نعمرها، وأنه الربيع قادم وستزقزق العصافير في سوريا، وراح يبنوا بيوت وفيها بلكونات وزريعات، وكل بيت راح يكون فيه بحرة، وراح تصير سوريا جنة. بيع الوهم للشعب السوري. كل الاتفاقيات اللي حصلت هي عبارة عن بيع الوهم للشعب السوري فقط، لا أكثر. ومثل ما قلنا لكم، الهيئة والشرطة والموظفين صار لهم 3 أشهر ما قبضوا فرنك واحد، 50 يوم على الأقل، مشان نكون دقيقين، 50 يوم الآن مضى ولم يستلموا رواتب. تخيلوا الموظف اللي موجود عندهم. طبعا الشروط الأخرى الروسية المهمة جدا هي تطبيق 2254، وهذا بدي أذكره أيضا. ما هو 2254؟ هو إعادة النظام السوري بالشراكة مع أحمد الشرع إلى السلطة. حتى إذا ما كان بشار الأسد، حتى إذا ما كان بشار الأسد، يعني مشان ماء الوجه وكذا، يجب عودة كل الضباط السابقين في الجيش السوري إلى مواقعهم ومراكزهم في الجيش، والسياسيين يتم دمجهم بحكومة مشتركة مع أحمد الشرع. وهذا أنا تقصد هذا البند أخليه للأخير لحتى أحكي عليه يكون واضح. نعم، الروس يطالبون أحمد الشرع بكل وضوح تطبيق 2254، ويحق لبشار الأسد بعد عام 2027 أنه يرجع لسوريا ويرشح نفسه للانتخابات القادمة. بشار الأسد يحق له أن يعود إلى سوريا ويرشح نفسه للانتخابات القادمة. يعني أحمد الشرع يبقى كحكومة انتقالية فقط لعام 2027 كحد أقصى، كحد أقصى يكون لعام 2027، وبعدها يتم تشكيل حكومة مشتركة ما بين النظام والمعارضة. هذول صاروا معارضة مرة ثانية، يرجعوا لها صفوف المعارضة كما كانوا سابقا، ويتم إنشاء حكومة مشتركة ما بين الطرفين، ويخرجون هم من الساحل باللامركزية، وبشار الأسد يحق له مرة أخرى ترشيح نفسه. هلا بالنسبة للروس بشار الأسد مو كتير مهم، عشان أكون واضح وصريح معاكم، كشخصية بشار الأسد بالنسبة للروس مو كتير مهم. بيهم الروس مصالح حتى لو خرجت شخصية تانية، لكن الضباط السابقين في الجيش السوري والموظفين السياسيين كلياتهم مسؤولين، مهمين بالنسبة للروس، بالنسبة للروس مهمين. طيب، محمد بن زايد بكرة رايح على الساحل. تذكرون حديثي وكلامي عندما تحدثت أنه شركة إماراتية اشترت الساحل السوري واشترت أراضي كتير بقيمة تقريبا 800 مليار دولار، وممكن 800 مليون ويصل إلى 800 مليار في المستقبل. طيب، الكل يعلم بأنه أقرب دولة إلى روسيا في سوريا كانت الإمارات، هي اللي كانت تمول كتير من العمليات العسكرية اللي ما قدر النظام يمولها ويكتبها ديون ما قبلت روسيا، كانت تمولها الإمارات. فأغلب الطيارات اللي كانت تطلع وتقصف في إدلب وغيرها وغيرها كان الممول تبعها الإمارات. والإمارات معروفة بعلاقاتها مع روسيا، اشترت أسلحة كتير من روسيا خلال السنوات اللي فاتت لحتى تقترب من الروس بشكل كبير. الإمارات ذهبت إلى
روسيا للمشاورة بموضوع شو اللي حصل ما بينكم وما بين الشيباني بالنسبة لموضوع الساحل، لأنه الإمارات هي اللي اشترت الساحل السوري، اشترته من الروس. نعم، يوجد مصالح فرنسية أيضا فيها، يوجد مصالح فرنسية أيضا، يوجد مصالح إسرائيلية أيضا في الساحل، يعني المشتركين الثلاثة فرنسا، إسرائيل، الإمارات، طبعا بإشراف الروسي على الساحل السوري. وهذا الكلام أعتقد أنه تحدثنا عنه بشكل كبير. هلا المشكلة المعضلة الكبرى أنه انقلب السحر على الساحر، وهنا الأتراك بقصد فيه. شلون انقلب السحر على الساحر؟ لأنه ذهب إلى الروس، والروس أشد عداء للأتراك، وما عندهم خيار آخر لأتراك، لأنه يا بده يروح أحمد الشرع ويا لازم يروح على الروس، ويا لازم يطلعوا برا سوريا. ما في عندهم حلول لأتراك نهائيا. فظنوا أنه أسوأ الخيارات أنه يتوجه أحمد الشرع إلى روسيا، لكن في حقيقة الأمر هو كان أصعب الخيارات على الأتراك حقيقة. يعني لو موجود عند الأتراك وهاي، كان أنا وصيتهم توصيات: ممنوع تروحوا، ممنوع تبعتوا هذا على روسيا، بالعكس خلوه وقاوموا وكذا، وحاولوا تعدلوا الموقف وتعدلوا على الأرض، وانتوا تطلعوا الكتائب الموجودة هاي، بس لا تبعتوا لروسيا، لأنه انتوا حرقتوا كارته بالكامل. وهذا اللي حصل فعلا، وهذا اللي حصل حقيقة، وراح يدفع الأتراك ثمنه غالي جدا. فزيارة الإمارات برجع عليها مرة ثانية، ما هي إلى روسيا، زيارة محمد بن زايد ولي العهد الإماراتي إلى روسيا هو لضمان حقوق الإماراتية، أنه للتباحث شو صار بينهم وبين حكومة الشرع، وهل حكومة الشرع وافقت على التوقيع على كل المطالب الروسية. طبعا هلا الشيباني رجع للاستشارة، ما وقع مع الروس، مشان تعرفوا ما وقع، رجع للاستشارة، لكن أكل تهديد انه في حال ما قبلت انت باللي نحن طالبينه منك، احنا رح ننفذه بالقوه في سوريا. وعندهم الحق بالاتفاقيات القديمه اللي مع النظام. يعني روسيا قادره تسيطر على اي جزء من سوريا وتضرب اي مكان بدها اياه، ولا يستطيع النظام اللي موجود ولا النظام اللي سابق اللي قبله. وحكيت هذا الكلام بالبدايه لحتى تفهموا الموضوع، انه لا يستطيعون محاسبه الروس او تقديمه لمحاكم لا دوليه ولا داخليه، وهذا الاتفاق اللي موجود بيناتهم. فلذلك أنا ذكرتها بالبداية مشان بالنهاية ما حدا يسألني هذا السؤال، أنه هل يستطيع الروس فعلا التصرف في سوريا كما يشاءون، ويضربون أي مكان بدهم إياه، ويفوتوا على أي مكان بدهم إياه، من دون أنه النظام اللي موجود أنه يعترض أو يحاسب الروس أو يقدمهم للمحاكم الدولية؟ نعم، يستطيع الروس فعل ما يشاءون في سوريا حسب الاتفاق القديم. وإذا وقع الاتفاق الجديد أيضا نفس الشيء. طبعا هلا هنا نفس الشيء. طيب شو كمان في الطامة الكبرى؟ أنه الإمارات مستعدة تدفع الديون اللي موجودة على سوريا. الإمارات مستعدة تدفع كل الديون الروسية لسوريا. طيب المقابل هو الساحل السوري. مقابل هو الساحل السوري. الإمارات بتدفع، الروس محتاجين فلوس، بدهم مصرياتهم مثل ما بيقولوا، وأحمد الشرع ما عنده يعطي، وخيو تعال تنازل لنا عن الساحل والاستثمارات فيه وكذا وكلياته، ونحن ندفع ديونك كلها الموجودة على روسيا. طبعا الغاز والكذا وكله يصير استثمارات إماراتية في الساحل. العملية كلياتها هيك صاير. نعم، كما ذكرت لكم المسألة ممكن أنه تكون معقدة للفهم، متداخلة الأمور كتير، في مصالح إسرائيلية، في مصالح إماراتية، في مصالح روسية، في مصالح تركية. وأنت إذا بدك تفك العقد اللي موجودة كلياتها تحتاج إلى أدوات دقيقة جدا عقلية لتستطيع أن تفك العقد السياسية اللي موجودة فيها، متداخلة بشكل كتير، متشعبة،
تحتاج إلى تركيز كبير، والكل متفق والكل متفق والكل غير متفق أيضا. الكل متفق والكل غير متفق، لكن كل واحد عنده خارطة وملعب يستطيع اللعب فيه على الجغرافيا السورية. يعني ملعب الولايات المتحدة الأمريكية شرق الفرات ويمتد إلى أن يصل الآن إلى مناطق أخرى في غرب الفرات اللي موجودة على الساحل السوري، هو ملعب روسيا. الجنوب السوري هو ملعب إسرائيل. الشمال السوري جزء منه هو ملعب تركيا، بغض النظر عن التدخل المخابراتي وسيطرته على كتائب كتيبة كثير تابعة لأحمد الشرع نفسه أيضا. بغض النظر عن هذا الموضوع، أضعف الدول اللي موجودة على الخارطة السورية والآن هي قوية هي تركيا. يعني هي الآن قوية نعم في سوريا. ليش؟ مسيطرة على الكتائب الموجودة، مسيطرة على أحمد الشرع نفسه، قادرة أنه تتحكم بكثير من الشعب السوري اللي موجود فيها. لكن هي أضعف دولة من الدول المسيطرة على الساحة السورية. يعني عندك أنت هي أضعف من إسرائيل، وهي أضعف من أمريكا، وهي أضعف من فرنسا، وهي أضعف أيضا من روسيا، من كل اللاعبين الموجودين. وعندما تكون أنت أضعف اللاعبين الموجودين يمكن إخراجك من قبل الكل. إذا لعبوا بيك الكل متحدين مع بعض، إخراجك بكل سهولة لأنك أنت الحلقة الأضعف. وهذا اللي راح يحصل في سوريا، وهذا اللي راح يحصل في سوريا. الدولة السعودي انتهى في سوريا بشكل كامل. الدولة السعودي انتهى. السعودية راح تسحب خطوات إلى الوراء كتير، راح ترجعوا لكلامي هذا. خلاص انتهى السعودية الموضوع هذا نهائيا. السعودية لن تدخل في استثمارات ولن تدفع شيء، ومهمتها انتهت. تم تسليم الدفة الآن إلى الإمارات، مثل كل الدول العربية اللي حصل فيها الربيع العربي سابقا، واللي السعودية كانت تبدأ اللعبة وتنهيها الإمارات. وتنهيها الإمارات راح تقوم بإنهاء اللعبة الإمارات في سوريا بإنهاء أحمد الشرع بشكل نهائي. طبعا الآليات راح نشوف الآليات اللي راح تقوم، المفاجآت اللي راح تحصل أيضا. فلا تستغربوا أي هجوم ممكن يحصل على شرق الفرات، أو هجوم يحصل على الساحل السوري جديد، أو يحصل حتى على السويداء، وهذا المتوقع الأكثر يعني على السويداء صراحة. لأنه الميت التركي سيحرق أوراقه النهائية في شرق الفرات أكيد عندما ييأس وتنتهي. حتى شايفين أنتم اللاعب اللي بيطلعها الميت التركي في عملية السلام ورابطها في داخل التركي في شرق الفرات نفسه، ويحاول أنه يوهمهم أنه يرموا السلاح ويندمجوا مع أحمد الشرع. واللي صدرت تصريحات هامة جدا اليوم من الساسة الأمريكيين، سواء كان البنتاغون أو الكونغرس الأمريكي أو بعض الأعضاء كمنفردين، والحديث أنه لا يمكن لقوات سوريا الديمقراطية أن تندمج مع الجيش السوري إلا بشكل هيكل منفصل. أكدوا على هذا الموضوع بشكل غير قابل للنقاش فيه نهائيا. وطبعا أيضا القرار اللي خرج من الكونغرس الأمريكي بمنع البنتاغون والرئيس من اتخاذ قرار بانسحاب القوات الأمريكية في سوريا دون العودة إلى الكونغرس الأمريكي. وهذا أيضا حطوا الكونغرس الأمريكي قيود على الرئيس الأمريكي وعلى البنتاغون نفسه أيضا. طيب شو معنى هذا الحديث؟ هذا الحديث معناه ليس لتصرفات شخصية أن تستطيع أن تعبث بأمن الولايات المتحدة الأمريكية ومصالحها في سوريا. يعني مو يجي حدا بيقنع ترامب بكلمتين مثل سابقا، تعال خلينا نسحب القوات، اسحب القوات كذا وهي، باعتبار أنه هو قرار تكتيكي وبإيد الرئيس يتخذ القرار حتى ولو كان مجاملة. الكونغرس قطع هذا الطريق، فلا يستطيع الآن الرئيس الأمريكي طلب سحب القوات الأمريكية من سوريا منفردا بدون العودة إلى الكونغرس الأمريكي. طبعا آلية العودة إلى الكونغرس الأمريكي صعبة ومعقدة جدا. بدك تعد تقارير كبيرة، وليش بدك تنسحب من سوريا، وما هو الخطر، وما هو سبب زوال الخطر، وبدك يكون مقنع، ولازم
يمر على اللي يسوي شاي بالكونغرس الأمريكي ويقرأ ويحتاج إلى وقت، واللي بيسوي والفراش والحارس، حتى هيك الكونغرس يعني بمعنى الحديث، حتى الفراش والحارس اللي موجود على الباب لازم يقرأوا ويحتاج إلى وقت ودراسة. وبعدين بيمر على اللي واقف على باب التواليت ويمسح التواليتات أيضا، ولازم يعمل له دراسة أيضا. هيك الكونغرس الأمريكي بيحتاج إلى وقت طويل، وكل واحد من أعضاء بالكونغرس عنده 15 20 مستشار، وكل واحد منهم لازم يقرأ ويشوف ويدقق صحيح ويستطيع إعادته مرة ثانية لتصحيح بعض المعلومات والاستفسار والبيانات وهكذا. وأنا بقولها بالطريقة الفكاهية هاي لأنه آلية خروج القرارات من الكونغرس الأمريكي واتخاذ القرارات، اتخاذ القرارات وإلغاء القرارات يحتاج إلى وقت طويل جدا وآلية معقدة تقوم عدة شركات كبيرة جدا في مجال الدراسات. وأيضا الأعضاء إذا اعترض حدا أو كذا يجب عليه أيضا أن يقدم يعني توضيحات كبيرة جدا حتى يستطيع أن يغير أي قرار موجود بالأساس. فالعملية معقدة جدا في الكونغرس الأمريكي. وأنا أقدر أقول لكم 99 أو 5، خلينا نكون يعني أكثر وضوح، 95 من القرارات اللي تقدم للكونغرس الأمريكي يتم رفضها أو إعادتها مرة أخرى إلى الجهات اللي مقدمتها للكونغرس الأمريكي، سواء كان البرلمان أو البنتاغون أو وزارة الخزانة الأمريكية أيضا. فكل القرارات أو مشاريع اللي تطرح، مشاريع قوانين اللي تطرح على الكونغرس الأمريكي 95% منها يتم إعادتها أو رفضها. وانتم شايفين يعني بعض المرات كتير انه سيصدر قرار الفلاني بس ما بيصدر. كل القرارات سيصدر عقوبات على فلان مكان فلان، على سوريا، على الرئيس بشار الأسد، على فلان، على فلان، ما بيمر. وإذا مر القرار مثل قانون قيصر أو القرارات اللي وضعت الهيئة في الإرهاب وكذا، آلية رفعها صعبة كتير، ليست بالسهولة يعني أنه ينشأ. هلا بينطبق هذا على العالم كلياته. أي قرار يصدر من الكونغرس الأمريكي في أي موضوع يخص الاستراتيجية الأمريكية على المدى الطويل لا يمكن رفع هذا القرار بسهولة. وهنا بيجي دور اللوبيات اللي تعمل مع أعضاء الكونغرس الأمريكي، وهي تكون عبارة عن أوراق ضغط على أعضاء الكونغرس للقبول ببعض الأمور تخص دول أصحاب هاي اللوبيات. طبعا هاي اللوبيات تعتمد على المال، يعني شقد عندك مصالح، شقد عندك شركات، شقد عندك قوة انه انت تعمل مصالح كتير مع اعضاء الكونغرس هدول وتكون ورقة ضغط عليهم حتى. فلا تستغربوا انه دولة تدفع مئات ملايين الدولارات لعضو واحد من الكونغرس الامريكي او للصحافة للتأثير على الرأي العام الامريكي، وهذا امر هام للغاية. هنا الدور اللوبيات اللي موجودة. طبعا من اقوى اللوبيات اللي موجودة في الولايات المتحدة الامريكية هو اللوبي اليهودي اللي هو مسيطر على الحكم في الولايات المتحدة الامريكية. لا يمكن اي رئيس امريكي انه يوضع ما يكون اللوبي اليهودي هو الموافق عليها، بالإضافة إلى اللوبي المسيحي اللي موجود. تحدثنا عن هذا الموضوع طويلا. فمسألة سوريا ذاهبة إلى مكان غير المكان اللي تماما اللي أنتم بتشوفوه على الإعلام. وطبعا هاي الاتفاقيات وشركات الوهمية وشركات التركية اللي جايبينها وهي بالأساس ليس لها أي تواجد ولا غير حقيقية. أي واحد يبحث عن كل الشركات اللي اليوم وقعت بقيمة ما يقارب 18 16 إلى 18 مليار دولار سيجد أنه هذه شركات وهمية وليس لها أي وجود، ولم تقم أساسا بمشاريع بولا دولة بالعالم نهائيا. وهي عبارة عن مذكرات تفاهم. طبعا الأمريكان كلهم سماسرة، يعني توم باراك الأصلع الدجال كان موجود في الاتفاق لأن له مثل ما بيقولوا بالسوري لحظة إصبع، سمسار قبض. وأغلب الشغل تبعهم في الولايات المتحدة الأمريكية جائز أنه يقبض من تحت الطاولة، هذا أمر طبيعي.
هذا أمر طبيعي. فهذا السمسار حتى هو نفسه اقترب الوقت اللي راح ينشال فيه. هو عنده مهمة أنه لم الغلة، عم يلم الغلة حاليا مثل ما بيقولوا بالسوري. فبيلم الغلة من قطر، بيلم الغلة من السعودية، بيلم الغلة من تركيا، بيلم الغلة من الإمارات، وبيلم الغلة من هون ومن هونيك ومن كل مكان اللي موجودين اللاعبين على الأرض السورية، وبده يشيل الغلة ويروح ويرحل وخلاص انتهى الموضوع بالنسبة له. فهو مهمته فقط من ترامب انه يلم الغلة. السعودية ايش قد تدفعي؟ الإمارات ايش قد تدفعي؟ طبعا السعودية أكلت الصواب الأكبر فبعدت حالها. السعودية ما بقى تدفع شيء نهائيا، دفعت لترامب ودفعت لأصل الكلب ودفعت لكل الناس. واسمحوا لي اني اتلفظ بهاي الالفاظ لانه فعلا هو شخصيه دنيئه. هو شخصيه فعلا دنيئه جدا. لو ما كان شخصيه انا ما بقول الالفاظ هاي لانه ما بستخدم الالفاظ هاي في علم السياسه بتاتا، لكن هذا المنحط حقيقه يستحق كل الالفاظ السيئه لانه عباره عن كلب مال كما يقولون باللغه الامريكيه. فخلال الفتره القليله القادمه كل ما تشوفوه انتم على الاعلام راح يكون معاكس له تماما. لن تعاون الولايات المتحدة الأمريكية أحمد الشرع بتاتا، وراح تتركه في نص الطريق. ولن تقبل الصين أبدا بأن يندمج المقاتلين الأجانب الأيغور والتركستاني وغيره في الحكومة السورية بتاتا، لأنه هذول كلياتهم مشاريع جهادية في المستقبل ممكن تستخدم من الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا أساسا ضد الصين في المستقبل. روسيا طبعا لن تقبل بالشيشانيين اللي موجودين في الهيئة، وعندها شروط قاسية وقوية جدا، وأساسا هي مسلحة بكل الاتفاقيات اللي وقعتها مع النظام السابق وشرحت لكم إياه كلياتها. إسرائيل بدأ الأمر واضح أنه تعمل على الجنوب السوري وبنفس طويل وما عندها، مو مستعجلة نهائيا، وهي الأقوى وقادرة بكل بساطة، وما بدها تعمل مفاجآت ومغامرات وتخسر جندي واحد. فلذلك تعمل على الجنوب السوري وتعمل على إغلاق الحدود السورية بشكل كامل مع الخليج العربي. لن تستطيع تركيا إنشاء أي مشروع إذا انتهى الحدود البرية أغلقتها مع الأردن فقط، هذا كافي. طبعا مع العراق بالأساس هي مغلقة. عم نشوف نحن في جنوب لبنان الآن حزب الله رفض إلقاء سلاحه. من سيحارب حزب الله على الأرض؟ أنا ما بقول بالجو، على الأرض. فأيوة تفضل يا أحمد الشرع يا أبو الجوج، دخل لنا كم كتيبة لمحاربة حزب الله على الأرض هناك، وتصير حرب شيعية سنية وتقسيم لبنان على أساسها. مين بده يحارب الحشد الشعبي في العراق ونحن شايفين الاحتقان اللي حاصل في العراق بشكل كبير الآن، وبلش ضرب القنادر في البرلمان العراقي بين بعضهم اليوم، وكان الأمر مضحك جدا. تفضل يا أبو الجوج دخل لك كم كتيبة من الجهاديين اللي هم راح يكونوا القوات السنية العرمرمية اللي راح تحارب القوات الشيعية العرمرمية هناك، وهناك راح يكون سبب تقسيم العراق أيضا ورسم خرائط جديدة. وما استبعد ياخذوا على اليمن حتى، لا استبعد حتى انه ياخذوا جماعة ابو الجوج على اليمن ايضا ليحارب عبد الملك الحوثي، وينقسم اليمن ايضا كما كان في حقبة الثمانينات والتسعينات الى يمن شمالي ويمن جنوبي ايضا. وتيتا تيتا خلصت الحتوتة، الى حلقة قادمة غدا ان شاء الله. خلصنا هلا باللغة العربية.